مرحبا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ بتمنى الكل يكون بألف خير وسلامة. انا اسمي دليل، ورجعت لكم اليوم فيديو جديد عن لعبة DayZ. فيديو اليوم ان شاء الله رح نحكي عن مشكلة الاكل بلعبة DayZ، يعني وين بنلاقي اكل بهي اللعبة. طب اول مكان بتلاقوا فيه اكل هو البيوت. لما تكونوا بقرية ومدينة حاولوا تلوتوا البيوت اللي حواليكم، لانه ممكن تلاقوا فيها اي شيء مو بس اكل. فعلى سبيل المثال هذا جيت لهون شفت علبة strawberry. ما في بيوت معينة اقول لا تلوتوا البيت هاد ولوتوا البيت هاد، لانه الاكل بيرسبن كل البيوت. فحاولوا تلوتوا كل البيوت اللي حواليكم اذا محتاجين اكل. في نوع وحيد محدد من البنايات فيني اقول لكم لا تلوتوها، لانه ما راح تلاقوا فيها اي شيء، واللي هو البنايات هي. اذا تشوف البنايات هي الكبيرة هي راح تلاقوها بالمدن الكبيرة مثل تشيرنو، الكترو، في سيتلويارس. هي المدن الكبيرة بتلاقوا فيها العمارات الكبيرة هي. العمارات هي لا تلوتوها، ما راح تلاقوا فيها اي شيء. تمروا على تاني مكان تلاقوا فيه اكل، واللي هو السيارات الخربانه اللي بتلاقوها بال map. مثلا تلاقوا سيارة خربانة روحوا لوتوا جوات، لأنه ممكن تلاقوا فيها أكل، وكمان ممكن تلاقوا فيها ملابس أو أي شيء تاني. طيب يا جماعة بنروح على ثالث شغلة واللي هي ال zombies. يا جماعة ال zombies بلعبة DayZ كمان ممكن يعطوكم أكل أو أشياء بناء أو أي شيء تاني. فإذا فيكم تقتلوا ال zombies حاولوا تقتلوهم، لأنه ممكن تلاقوا معهم أكل أو مي أو حتى أي شيء تاني. مثل ما انتم شايفين قتلت ثلاث أربع زومبيات هون، شوفوا الأكل اللي أعطوني. فإذا ما لقيتوا شيء بالبيوت حاولوا تلوتوا ال zombies. نروح على رابع شغلة واللي هي الأشجار هي، شايفينها؟ لما تشيكوا تحت الأشجار ممكن تلاقوا تحتها فواكه. فدائما حاولوا تشيكوا الأشجار هي. هيك نوعية من الأشجار هي بتكون دائرية شكلها ومبين إنه هي شجرة فواكه. حاولوا تشيكوا تحتها لأنه ممكن تلاقوا تحتها فواكه. طيب يا جماعة الرابع مكان مدري خامس مكان هو الأكواخ هي. لما تشوف الكوخ هذا الكوخ الكبير شيكوا جوا لأنه كمان ممكن تلاقوا فيه أكل. في عندكم الكوخ هذا كمان أحيانا بتلاقوا فيه أكل، هيك بيكون شكله من جوا. ما بتلاقوا هون أحيانا برسبن أكل أو أي شيء صالح للأكل. طيب يا جماعة الأماكن الصناعية اللي مثل هي، شايفين الحظائر هي، هي لا تشيكوا فيها لأنه ما راح تلاقوا فيها أكل، هون ما بيرسبن. طيب في عندكم الكوخ هذا كمان هيك شكله من جوا، هون كمان غالبا ما بتلاقوا فيه أكل. بس في عندكم مثلا مثل الكواخ هي، هون ما راح تلاقوا فيها أكل. بحياتكم لا تدوروا هون على أكل لأنه ما راح تلاقوا فيها. هون برسبن أشياء البناء، يعني أشياء ثانية غير الأكل. بشكل عام الأماكن الصناعية اللي مثل هي لا تدوروا فيها على الأكل لأنه ما راح تلاقوا. حاولوا تروحوا جوا المدينة وتدوروا بالبيوت. فدائما لما تدوروا على الأكل حاولوا تفوتوا جوا المدينة أو القرية. طب نروح على النقطة اللي بعدها واللي هي الحيوانات. يا جماعة في حيوانات كثيرة بلعبة DayZ، منهم الديك والدجاج، فيكم تصيدوها، فيكم تقتلوها حتى بالبوكس، ما بدكم سلاح يعني. خلاص بس قتلتوها بدكم أي شيء حاد، سكين أو أي شيء تاني، وتعملوها combine وتقطعوها وتاخذوا اللحم تبعها وتروحوا تشووه. وبس تفوتوا جوا الغابة يا جماعة رح تصير تسمعوا أصوات حيوانات تانية مثل الغزلان والذئاب، وحتى الدببة. يعني إذا كانت كل الأشياء اللي ذكرتها صعبة عليكم فيكم بكل بساطة تروحوا تصيدوا سمك، ولكن بالبداية لازم تلاقوا fishing rod. بس لقيتوها خلص بتروحوا على أي بركة مي أو بحيرة أو نهر أو حتى البحر وتبلشوا تصيدوا السمك. كيف بدكم تصيدوا السمك بالضبط؟ أنا عاملكم فيديو، رح خليكم الرابط بصندوق الوصف. خلص بتصيدوا سمك وبصير عندكم أكل لا نهائي. طب نجي على آخر مصدر غذائي بلعبة DayZ واللي هو الزراعة. يا جماعة إذا تلاقوا pickaxe أو shovel أو أي شيء تاني، فيكم تاخدوها بإيدكم وتحرثوا الأرض، وتلاقوا شوية بذور وتجوا توقفوا هون، بتحطوا البذور جوا الفراغات هي وبتسقوا المزروعات وبتستنوا تقريبا شي 20 دقيقة لحتى ينبت، وهيك بصير عندكم أكل. طيب يا جماعة هيك بنكون حلينا مشكلة وين بتلاقوا أكل بلعبة DayZ. بتمنى انكم استفدتوا من الفيديو، إذا استفدتوا حطوا لي like على الفيديو وتعليق حلو مثلكم. بتمنى لكم هاليوم حلو، وسلام.